صباح الخير. تشوفون هذا ال glass؟ وقتها من شفته متت عليه، يعني ماكو هيج تخبلت، يخبل يخبل، كلش كتكوتي وبنوتي، وردي وميني ماوس. وقتها من ردت اشتريه وعدت نفسي ما استخدمه الا واني بالسكن مال الجامعة. حطيته حافز قدامي انه هاي قهوة ما راح اشربها بهال glass الا واني خلص تم قبولي بالجامعة، لانه كان ورايا امتحان توفل، كان ورايا اذا ما نجحت بالتوفل ايلتس، فكان هذا ال glass. اكو mug ثاني، okay، بس هذاك مال انه take away، انه يعني تحط بيه القهوة وتطلع تركض. هذول الاثنين قررت ما استخدمهم الا اذا اني فعليا نجحت بالامتحان وانقبلت بالجامعة، وهاي هي تحققت. وهذه الهدية، okay، شهودة صديقتي شهد الراوي انطتني اياها ورا ما انقبلت في الجامعة، وقلت لها عيد ميلادي جابت لي اياها. Only the fearless can be great. شهودة حبيبي، I love you. كلش أحبها، يعني لي كلش هواية هالجملة، يعني وقتها من قريتها كلش أثرت بيا. تعالوا بما أنا أحكي لكم على أشياء، تعالوا أحكي لكم على هذا اللابتوب. هذا اللابتوب طبعا كلش تعبان هسه، يعني منتهي حالته جدا تعبانة، فبس داريد أصفيه، يعني اشتريت لابتوب جديد لأنه خلاص صار له هواية كلش وياي. هذا اللابتوب دخلت وقتها مستشفى سنة ثانية جامعة، كلش تمرضت كلش تعبت، فوقتها والدي قال لي تصيري زينة وأجيب لك أي شي. حبيبي بابا. كانت شوي الحالة المادية صعبة، وكنت أني فعليا محتاجة لابتوب للجامعة، خصوصا كنت آخذ درس IT، فقلت له أريد لابتوب. وهذا اللابتوب اجاني ورا ما طلعت من المستشفى. قال لي شو تريدين؟ قلت له سمعت سوني فايو كلش زين، وشفت اللون الوردي بعد، يعني ما تحملت همينه. فهذا اللابتوب صار له وياي تقريبا من سنة ثانية، دا نحكي عن 6-7 سنين تخيلوا، وبعده يشتغل بس تعب يعني. وهذا ريوق الفقراء، طبعا ريوق كلش يعني أحب هيك الريوق البسيط، لفة جبن وخيار وقهوة. يا صباح الخير، يومكم سعيد يا رب. شوف المكناسة مال سكن اسمها هنري، كلش عجبني شكلها cute كلش حلوة. حبيت أشارككم هاللقطة الفنية وأشوفكم حسبي صديقي هنري، إبداع حسيت بيها. تعالوا اسولف لكم شنو جدول اليوم حيكون. اول شيء غلسوا على ال background لانه بعدها غرفة هوسة، راح احاول اضم قد ما اقدر. المهم راح احكي لكم مختصر شو راح يكون يومي. راح اروح لل immigration office اللي هو مثل الهجرة والاقامة يمكن يجي اسمه، احول فيزتي من فيزا الدخول لفيزا الطالب. ليش؟ طبعا انه انا راح اطول هنا مدة سنة، بنفس الوقت حتى يسمحوا لي مثلا افتح حساب بالبنك. حكتشف اني وراح نكتشف سوية بالاحرى شغلة لخ. اني راح اضيع هواي اليوم بالباصات وما اعرف الطرق كل زين، فاعرف اول باص بس ثاني باص اللي ياخذني لل center ما اعرفه. اليوم حيكون يوم مليء بالمغامرات وحافل، واكيد راح اتعلم هواية. كان المفروض همين اخذ هسه اللابتوب وياي حتى اروح وراها اشتغل بفد كافيه، عندي كوم وايميلات لازم اجاوب عليها بخصوص الجامعة، بس اللابتوب ثقيل فاحتمال كبير ما راح اخذه، يجوز هسه اغير رأيي بدقيقتين. هذا هو المختصر، خلينا نشوف. تعالوا شوفوا هالمنظر، فد ما اصدق عيني، فد شي يرد الروح، سبحانك ربي. هاي قلعة اسمها the cathedral، the cathedral، ايه بلي the cathedral. بعدني دا اتعرف على المدينة، المهم ما اعرف قصتها حتى احكي لكم اياها، فان شاء الله لاحقا. سبحانك ربي ايش حلو. طبعا شنو الصعدات والنزلات تضاريس المكان تخلي الواحد عضلات غصبا عن خشمه تصير. النزلة طبعا اسهل من الصعدة. طبعا معلومة للي يسأل، اني من انثول واحكي اصير بطيئة، يعني ناس تتباوع علي انه انا عبالك شايله قنبله مو شايله كاميرا داعشي يا روعي. المهم اني اصعد الدرج، هذا يسوق عباله حيدعمني قبل السيارة، خطية سئنا الظن. المهم. انا اصعد درج برجل واحدة، فالحمد لله والشكر عضلات رجلي اليمنى قوية، والصعدة طبعا هم اعتمد هواية على رجلي اليمنى. يلا هسه نروح نسوي ال ID، بطاقة ال ID. خلصنا الإقامة على خير الحمد لله والشكر. باقي كم شغلة. هاي ترى كانت استراحة محارب لين وراي يصعد. يلا bye bye، الهوا حيطيرنا. طبعا كل شيء تسأل الأجانب إنه وين فلان مكان، يقول لك إيه ياته قريب، ويطلع لك الخريطة ويقول لك ياته walking distance، يعني مسافة مشي 10 دقائق وتوصله. هو صدق يعني 10 دقائق وتوصله، بس ايش قد يعني انت تظل تركض وتتسلق وتزحف وتتدحرج حتى توصله. يعني المهم هو صدق اني وصلت هسه المكان 10 دقائق، بس حرقت الريوق وابو الريوق، الاكل كله انحرق. المهم وصلنا للقلعة، شوفوا وياي، هاي اسمها the cathedral، وهناك القلعة. تشوفون هذا الراس واقف هيجي قلعة، هاي University College part of Durham اللي أني أنتمي إلها. حتى الشام، حتى الكاميرا بدأت تاخذ نفس. تعرفون شو يعني شلع فادي؟ ما أعرف أترجم الجملة، بس الشلع فادي. لا قدرت اسوي حساب البنك ولا قدرت اخذ ال student ID ورا كل هالركض، التسلق وكل شيء. هسه رجعت. ادري يعني مبين على وجهي تعبان، بس ما يخالف، تحملون. يعني مثل ما اتحمل الحبوب بدها تطلع من تغيير الجو، الركضان، قلة النوم. لا دا انام زين، بس يعني همين التعب. يعني تمطر؟ لا، عبالي تمطر، يعني كانت ماطرة. المهم وتسوقت، وشنو وزن، يعني وزن اكياسه وزن، واخذت اللابتوب وياي. كنت ما ناوية، بس باخر لحظة قررت اخذه، وصدق فادني يعني. بس المشي مسافة ويا اللابتوب ويا الكياسة ويا جنطي. المهم وصلت بخير سلامة، واقدر اقول لكم هسه خلاص يومي بالنسبة للكاميرا، بس لازم اكمل ترتيب الغرفة. جوعانة، اريد اشرب كابتشينو. اللي يعرفني يعرف قصة غرامي الكابتشينو. to be continued. حتى الكلمات بدأت تطلع صح. المهم يلا bye، نتأخر، bye.